سلام سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كاع ملاح بصحة وعافيه. صلوا على النبي عليه الف صلاة وسلام. وقبل ما نبدو الفيديو تاعنا لنهار اليوم، روحي ديري لي abonner الزينة كيما نتيا، وما تنسيش تخلي لي هذيك ال j'aime كيما الشابة كيما نتيا، وخلي لي في les commentaires اي حاجة عجبتك ما عجبتكش واي وصفه راكي بغيتها. البنات اليوم جبت لكم brownies. هذا كما نقولوا حنايا هذا يشبه ال biscuit mais يجي بالشوكولا. يجيك المهم غادي تشوفوه معايا، يجي من الفوق مقرمش ومن الداخل يجي كي شغل هكذاك يجي منفخ. المهم البنات غادي نبدو هنا ب la recette تاعنا. كما شفتوا هنايا عندي 200 غرام تاع الزبدة مع 200 غرام تاع الشوكولا، ذوبتهم على bain-marie ونخليهم يبردوا لي à côté. mais لما بردوا لي البنات شوفوا واش غادي نديرو. عندي كاس تاع السكر اللي يرفد لي 220 غرام تاع السكر. ça y est، لا عندك ميزان عبري بالميزان، ما عندكش ديري غير بالكاس. وندير ثلاث حبات البيض نديرهم تدريجيا. غادي نبدا نخلط غير بال fouet، نبدا نخلط بال fouet حبه بحبه، ولا بغيتي ديريهم كاع ديريهم كاع واستعملي ال batteur هكذاك باش يتخلطوا لك bien. mais انا استعملت هنايا غير الخلاط اليدوي اللي هو ال fouet، قعدت ندير غير بالحبه ونخلط هذاك السكر نتاعي باش نذوبها شوية. درت حبه الاولى والزاوجه كما تشوفوا هنايا دير لي هذوك الفقاعات parce que خلطتها bien مع السكر. وغادي نزيد الحبة الثالثة وثاني نخلط bien مع السكر نتاعي كشغل نحس داك السكر تاعي داب لي شوية. ما غاديش يذوب لكم كاع mais غادي يذوب ça va. هيا وخلطي بال fouet كيما تشوفي هنايا. البنات على بالي بلي طولت عليكم، بصح لا غالب والله العظيم غير راني غارقة. راكم بعدا في الفيديو تشوفوا واش راه صاري فيا بالتجهيزات. عندي العرس تاع اختي مع العرس تاع حماية، راني vraiment غارقة. الله يسهل علينا ان شاء الله يا ربي. ونكمل معكم la recette تاع اليوم. نكمل نقبض هذيك الشوكولا تاعي بالزبده اللي ذوبتهم، نكبهم على الخليط نتاعي تاع السكر والبيض ونخلط. درت هنا قرصة تاع الملح باش تعدل لي الذوق. درت هنايا pâte arôme تاع البندق، تبغي ديري تاع اللوز، تبغي ما ديريش كاع ما ديريش. خلطت هذاك شوية. و bien sûr عندي الكاكاو هنايا، عن كاكاو عندي ربع كاس تاع كاكاو مع نص كاس تاع فرينه، obligé عليك تصفيهم وخلطيهم. ما غاديش ندير خميره الحلويات اللي هي فرفاره. هذه la recette ما تجيش فيها خميره الحلويات، بصح هكذاك وغادي يطلع لكم كي شغل راكم دايرين خميره الحلويات صح. نكملي خلطي بال fouet اختي، وراكي دايرة الكوشة نتاعك تحمى ça y est هكذاك باش شغل حنا تربحي الوقت. شوفوا انا بدات ال plat تاعي درت له papier cuisson، obligé ديري له papier cuisson ورق الطهي، ولصقتها بالدهان. درت شوية دهان في ال plat ودرت فوق ال papier cuisson باش تشد روحها. وبالنسبة لتزيين الفوقه غادي ندير شوية تاع الشوكولا قبل ما ندخلها طيب، شوية تاع الشوكولا وشوية تاع اوريو هذاك من الفوق، هذاك كاطو تاع اوريو. وانتي ما تبغي ديري مكسرات. هو بصراحة في الحقيقة نتاعه يجي بالمكسرات، يجي بالقرقاع وكاع، mais ما كانش عندي مكسرات، هذا اللي كان متواجد عندي ودرته هكذاك. بغيت نشارك معكم هذه la recette parce que يجي بزاف بنين ويجي بزاف هايل. كما تشوفوا هنا درت هذاك من فوقه وندخله يطيب. كما قلت لكم البنات راني مع التجهيزات تاع العرس تاع اختي مع تاع حماية. ان شاء الله راكم تشوفوا معايا كامل التجهيزات، غادي نصور لكم كل شيء وتحضروا معايا العرس ان شاء الله يا ربي وتفرحوا معنا. راني وعدتكم ووعد من عندي. البنات من بعد ما طيبته شوفوا هنا يقعد لكم حتى نص ساعة في الكوشة نتاعكم. بعد ما طيبته شوفوا هنا كيفاش تحسوا الطبقة من فوقها مقرمشه ومن الداخل تحسوا كي شغل جاي شوية هكذاك، حسبوه ماكش طايب، حسبوه ماش طايب غاية، ماشي هو ماش طايب غاية، هو طايب غاية شواله هذاك هو يجي هكذاك من الداخل. parce que على بالكم بلي درنا فيه chocolat، c'est bon داك الشيكولا غادي تبقى شغل هكذاك كيما نقولوا حنايا دايبه هكذاك سايحه ça y est، على بيه تحسي شغل ماش طايب غاية، mais هو راه طايب bien. كي تدخلي فيه الخدمي وتخرجيه يخرج لك ناشف. وقطعي كيما هكا قطعتها مربعات. البنات ال plat نسيت ما قلت لكمش ال plat تاعي فيه 30 على 20 بالنسبة لهذه الكمية اللي درتها انا. وهنا غادي نقلع الحبة تاعي تشوفوها معايا كيفاش تجي. شفتوا كيفاش يجيك شغل منفخ شوية ومقرمش من برا هكذاك. المهم البنات البنه ما عندي ما نقول لكم، البنه واو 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 شباب بزاف. سيو البنات سيو وخلوا لي في les commentaires تاعكم، في les commentaires نتاعي est-ce que نجح لكم ولا ما نجح لكم. شوية bien sûr غادي ينجح لكم parce que ساهل بزاف. نقدر نقول لكم سلام.